يا دري السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم دري جيتكم واحد الفيديو دري غيكون هربان ديال بصح وحماق ديال بصح. يا سيدي كيف سمعتي حماق ديال بصح. قبل هادشي كامل كنت امرك تشوف la chaîne ديال مالك مصدوم، ما تنساش تخلي معاك واحد abonné دراري واحد like للفيديو وشي تحدي دراري بغيتي نديروه. وانا دراري بلا نطول عليكم، الا بغيتو سميتو ديك الحركة البرازيليه دراري هذيك اللي كتقدروا في بلاصتك، سميتو اللي بغيتي ديك التويشيه، سميتو وصلوا دراري هذا الفيديو 30 40 like دراري 50 like ندير لكم الحركة دراري. يلا دراري بلا ما نطول عليكم، سميتو التحدي ديالنا دراري غادي يكون على خاصني نضرب غير الصفر في ديب واحد، والصفر صعيب حتى هو ضربو في واحد شوية، راه خاصك تقدر فهمت. دابا اللي ولفتي تقطع الايم طلبوا تصدق. دابا واخا 5 حمراء غادي تخسر التحدي. يلا دراري نبداو. شنو نشري؟ نشري هادي بالي نشري. لا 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 ناري يا الدراري اسلحة. المشكلة اللي هربان كيضربوا غير الاحمر فهمتي. يا ربي مخلوع مخلوع. خلونا نطلع الام بوس. يا تخف يا سوري طلعت الايه. ناري عندي الزهر الدراري، والله الا عندي الزهر بالله. حيت الحساسية ولا في البلاصة ناري وليت نجي بحال هكا. يا امي الله ناري لا ودخل نقز حتى نقز تقدر بصحيرة. معاك هادي. اوه عندي زهر مرة اخترت التحدي. ويلي قبل صلاة ويلي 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 كده. يا ربي يا ربي يا ربي ما نضرب الحمر والله الحمر. دي معاك هادي. قسما تنضرب شي حمرا. لا ما بلانك. قلت هنا ما يقدرش يضربني. وليت bot. دي معاك هادي. عا عا الو الو. سوا دراري صافي دينا الناصر. شوفوا الدراري تحدي easy دراري. الدراري اللي بغى يقصر معايا دراري هو ID ما قال لينا والو. ال level 49 هو ID الدراري سميه مالك مصدوم. يلا دراري بلا ما نطول عليكم، la chaîne تيك توك ديالي مالك مصدوم فيها 1000 مشترك الدراري، فيها نيت هاد الحرف، فيها كا ان شاء الله نمشيو نطلعو في هادي. يلا دراري ديروا abonner، يلا تهلاو.